مساء الخير. النهارده هنعمل وصفة باذنجان رائعة بدون آلية في الزيت، بجد طعمها حلو وسهلة وكمان سريعة. انا معايا 3 حبات من الباذنجان، ببدأ اشيل الجزء الاخير وهبدأ اقطع الباذنجان، هبدأ اقطع له مكعبات. عايزة اقولك ان الوصفة دي بجد انتي لو جربتيها وعملتيها كل مرة هتعمليها بنفس الطريقة دي، لان انا متأكدة انها هتعجبك، طعمها حلو خالص وما خدتش مني اي وقت. هبدأ كده اقطع البتنجان زي ما بقول لكم المكعبات، وكمان انا هشتغل في البتنجان على طول، هعمل على طول، مش هرش عليه ملح واسيبه، لا هستخدمه على طول. كل طبعا كمية البتنجان هقطعها لمكعبات كده وهرجع لكم. جبت صينية وهبدأ اضيف فيها نقطتين كده زيت، وهبدأ ادهن الصينية كويس كده، وهبدأ اضيف فيها البتنجان اللي انا قطعته مكعبات بدون ملح بدون اي حاجة، وهيضيف معلقة زيت بس. هدهن وش البتنجان، بكون مسخنة الفرن وهدخل البتنجان ده الفرن. لو مش عندك فرن بتحطيهم في صينية مدورة وتوطي عليهم النار وتغطي، وهو هيستوي معاك البتنجان. بس دي طريقتي، انا هدخله الفرن دلوقتي وهرفع على الشواية. اول ما بيستوي كده ويطرى برفعه على الشواية زي ما انت شايفة كده، انا جايبة تفاصيل التسوية، برفعه على الشواية ياخد لون كمان. هو خلاص زي ما انتوا شايفين لونه كده استوى، وبياخدش معاكي يعني وقت خالص. بجيب طاسة على النار لحد ما ياخد لون البتنجان كده من الشواية، وهضيف معلقة زيت زي ما انت شايفة كده. دي معلقة زيت، هبدأ كده اضيفها في الطاسة، طاسة سخنة، وهضيف بصلاية مقطعاها صغير كده. بجد وصفة غدا هتعجبك جدا، انا متأكدة لو جربتيها هتعملها على طول. وطبعا مكوناتها في كل بيت. بصلاية كده ببدأ اقلب فيها كده، وهضيف على طول فيها عليها دول 3 فلفل اخضر مقطعاهم بالشكل ده، بشكل يعني زي البصل كده مقطعاه صغير. هبدأ بقى اسويهم كده مع بعض، هبدأ اقلب فيهم كده لحد ما ياخدوا لون ذهبي كده محمر شوية. هوريكم دلوقتي، بصوا بتسوي كده الفلفل بيطلع ريحة حلوة مع البصل. وهضيف نص معلقة توم، وهبدأ اقلبها كده. التوم بقلب كده، التوم بيطلع كده ريحة حلوة خالص. بجد حاجات بسيطة خالص وبتعمل لك وجبة غدا حلوة قوي. ببدأ اقلب فيهم كده، التومة بس تاخد لون وهكمل. هضيف بقى نص شفشف طماطم، نص شفشف عصير طماطم ضفته. كمان المقادير هتلاقوها في صندوق الوصف، السهم اللي تحت الفيديو بتضغطي عليه بتلاقي المقادير. دي معلقة سكر هضيفها كده طبعا عشان تظبط عصير الطماطم. وهبدأ اغطي، اسيبهم كده لما الطماطم كده تتسبك شوية وتغلي كده، وهضيف مكعبات الباذنجان. وهبدأ اقلب كده، اقلبهم في بعض. طبعا انا لسه هضيف الملح والتوابل، هضيف نص معلقة ملح حلوة كده، عشان انا ما ضفتش على الباذنجان ولا ضفت على اي حاجة. هضيف نص معلقة ملح، وهضيف كمون، وهضيف نص معلقة بابريكا، وهضيف ربع معلقة فلفل اسمر. هبدأ كده اقلبهم مع بعض، ريحة طالعة حلوة قوي. وهغطيهم واسيبهم بعد ما اقلبهم كده اسيبهم يستوي على نار متوسطة لمدة 10 دقايق. طبعا هو البتنجان مستوي، بس انا عشان بس ياخد من التوابل والملح، فهسيبهم 10 دقايق. شايفين بتطلع بالشكل التحفة دي. بجد اتمنى تجربيها وتضغطي لايك للفيديو علشان يروح لكتير من المتابعين.